هاي صبايا، ويلكم باك بحلقة جديدة من مكياج وبنات. اليوم مثل ما شايفين الست عن الهالوين. قبل ما نبلش بأي شيء ما تنسوا تعملوا السبسكرايب لقناة ميبين نيويورك ميدل ايست على اليوتيوب. ضيفتي لليوم حتعمل ميك اب لوك للهالوين، وما تنسوا تشوفوا الحلقة للآخر حتى تجاوبوا على السؤال تحت بالكومنت سكشن. وهلا خلونا نرحب بيارا. هاي يارا، كيفك؟ هاي الحمد لله، انت كيفك؟ منيحة كتير. اليوم نحن مبسوطين انه انت معنا بمكياج وبنات. والله انا مبسوطة اكثر، وللامانة اجواء الهالوين مرة تحمس. كتير حلو الست، ما هيك؟ مرة. يارا عندي سؤال، كيف بلشتي بالميك اب؟ شوفي للامانة انا بديت از بلوجر في الانستغرام، انزل صور ميك اب، انزل صور برودكتس، بعدين قررت اني ابدا اسوي توتوريالز، ميك اب توتوريالز، واز يو سي اليوم ان شاء الله حنسوي سمول توتوريال. ايه بيكون تشالنج بالنسبة لي لانه اتس هالوين ميك اب، وانا مختصة اكثر في البيوتي، فراح اجمع بين البيوتي والسكيري ميك اب اللي هو السبيشال افكتس. صايرة خايفة والله. وهلا انا والصبايا كثير محمسين نشوف الفاينل لوك تبعك. والله وانا متحمسة اكثر منكم للامانة. يلا خلينا نبلش؟ يلا. صبايا هلا صار وقت نحط الميك اب. نحن ويارا قررنا نعمل الفامباير لوك، فامباير كريبي لوك. حيكون ان شاء الله مرة حلو. اكيد حيكون كثير حلو. بشو حابة تبلشي؟ اول شيء احتاج الميرور، وراح ابدا بالبيس اللي هو الفاونديشن. بيرفكت. سو حاعطيكي الفيت مي لانه بحسه مناسب لكل البشره. بالضبط، واللون هذا كثير حلو، 220 مرة حلو. وكمان الفينش تبعه بيجي مات، بيغطي كل البورز يلي على وشك. وهذا هو اصلا المطلوب للهالوين لوك، انه يكون بالذات الفامباير لوك انه يكون مات. يارا شو رايك بالفاونديشن؟ الفاونديشن مرة حلو، اتوقع واضح اصلا انه مرة فلولس، يعني اخلي البشرة بيرفكت، وهذا المطلوب انه يكون يعني البيس اهم شيء للهالوين لوك، او حتى عادي الطلعات العادية انه يكون البيس مرة كويس. وعن جد مرة لابق لك اللون مرة. طيب هلا بدنا نعمل الكونسيلر. حاعطيك الكونسيلر كمان فيت مي. يس، كثير حلو الكفرج. one of my favorites، مرة أحبه. إيه مرة من المفضلات اللي عندي، لأنه الكفرج حقه يخلي تحت العين منور، واللون مرة حلو، وكمان الدارك سيركلز الهالات ما تبين معاه. بيرفكت. وبحس ما في بنت بتطلع بلا الكونسيلر. شايفي شو سهل دمجه؟ مرة سهل، مرة سهل، وحتى إذا دمجتيه ما يروح الكفرج حقه. يارا الكفرج عن جد مرة حلو. مرة حلو. إيه الكونسيلر مع الفاونديشن مع بعض بيرفكت، يعني عادي أطلع كذا بدون ولا شيء زيادة. كتير حلو، وانتي ما شاء الله بشرتك عن جد كتير حلوة. حبيبتي شكرا. طيب هلا حنبلش بالعيون. لا، قبل العيون راح نستخدم الكونتور عشان نعطي الفامباير شوي من هنا داخل. صح، فلازم شوي ندخل هذا عشان نبين وجهنا. يارا هلا حاعطيك الماستر في كونتور، كثير بحبه لانه كريمي فورمولا، كثير سهل انك مو بس تدمجيه. انتي تحبينه الصراحة، انا مرة وأنتي؟ احبه. اي لونه مرة حلو لانه مو دارك ولا مرة لايت. يارا بتحب الكونتور الناعم ولا القوي؟ احب اللي يكون وسط، مو مرة ناعم ولا مرة قوي، عشان يبين الكونتور شوي. بس بحس هلا حنقويه شوي لانه اتس هالوين لوك، حتى يبين اي أكثر اكيد دراماتيك. طبعا عشان يبين اكثر دراماتيك، وراح اقويه اكثر بالباودر بالبرونزر. يارا هلا خلصنا مع الكونتور، شو حتعملي بعدين؟ خلصنا من الكونتور الكريمي، ابغى احط فوقه كونتور باودر عشان نغمقه اكثر او يعطينا حده اكثر للوجه. طيب يارا حاعطيكي الماستر برونز لانه في الوان كثير حلو بتناسب اي لون بشره. صح، اي لون بشره في اكثر من درجه. انا بستخدم اغمق واحده. اغمق درجه؟
شوفي الحين خلصت وخليته شوي حاد أكثر عشان يبين صدق الفامباير لوك زي ما قلنا في البداية إنه يكون داخل من هنا. إيش رأيك فيه؟ لا كتير حلو. وصبايا ما تنسوا تشوفوا الحلقة للآخر حتى تجاوبوا على السؤال يلي هو شو الروج اللي استخدمته يارا لتكمل الفامباير لوك. طيب يارا هيك خلصنا من الوجه، هلا حنعمل العيون. شو أول شيء حبيت تبلشي فيه؟ أول شيء طبعا الحواجب، أنا أحب أسويها قبل العيون لأنه خلاص خلصنا الوجه فوي كان ستارت. أول شيء الحواجب بعدين نبدأ بالعيون. أبغى أستخدم هذا القلم براو بريسايز، كتير بحبه لأنه كتير رفيع وفيك تعبي كل المناطق الفارغة اللي هي نرسمها شعرة وتحددي. يارا كتير حبيت الحواجب، شفتي شو سهل؟ مرة سهل لأن القلم أصلا مرة نحيف رفيع، فيعطيكم الرسمة اللي تجي مرة نحيفة وشعرة بكل سهولة. عن جد كتير حلو. طيب هلا بدنا نبلش بالاي شادو، بأي باليت بتحبي تبلشي؟ شوفي أنا بصدمك الحين لأنه أنا أحب أحط البيس يكون برونزر، فنفس البرونزر اللي استخدمناه للوجه هستخدمه للعيون. عن جد؟ يس. وبعدين أول مرة بسمع. أي لا مرة حلو لازم تجربينها. وبعدين راح نستخدم هذا الباليت ال 24 كارت كاللون الأغمق يعني. طيب عن جد حابة كتير شوف كيف بده يطلع البرونزر على عيونك. يارا ثانك يو سو ماتش على التب لأنه عن جد حبيت. التب حلوة حتى لو يوميا يعني تبغين تطلعين بهذا اللون كديلي ميك اب، مرة حلو. كتير حلو عن جد. طيب هلا حنستخدم السكند باليت ال 24 كارت. بستخدم اللون الأغمق اللي حينفع للفامباير. راح استخدم كولر دراما لبستيك على عيني لون عنابي ولون احمر عشان يبين كمان زياده البلد اللي في الفامباير لوك. يارا عن جد عم تفاجئيني. هذا المطلوب. عالثيم على الهالوين. حبيت كيف استخدمتي الحمراء لأنها كريمي على عيني. على عيني وكمان داخل عيني لأنه داخل العين يعني استخدمته كأنه كحل أو كأنه آيلاينر لأنه مرة كريمي فسحل لي الدمج داخل العين وفوق العين كمان. وعن جد هلا كثير صار واضح الفامباير لوك. اي مرة لأن الريد كولر عطى اللون الصدقي. طب هلا شو بدك تعملي؟ شو بإيدك؟ الحين ايش باقي؟ الحين باقي الماسكارا وآخر شيء اللبستيك. بيرفكت. سو الماسكارا حأعطيك التوتال تمبتيشن لأنه this is my favorite، الكل بيعرف. everyone's favorite. بتجنن عن جد. بحبها كثير امتى بحط الصبح برجع بحط المساء. اتس بولدبل. لايرز ما تخرب يعني اذا حطيتوا لايرز انت تتحكمين بكثافه رمشك وكمان طول رمشك. والشيء اللي كمان بحبه انه مصنوع من خلاصه جوز الهند، حتى الماسكارا ريحتها جوز هند.
طيب هلا حتى يكمل اللوك حنستخدم حمراء. ابغى ريد كولر اللي هو اللون الاحمر. حاعطيكي السوبر ستاي لانه بيتم اكثر من 16 ساعه، والحلو فيه انه ما بيخلي شفايفك مشدوده او ناشفه او يارا كثير حبيت. الحمد لله، وانا حبيت كمان الريد كولر اللي هنا حوالين اللبس. صبايا انتم حبيتوا؟ اكتبوا لنا تحت بالكومنت سكشن. هلا شو بدك تعملي؟ الحين الفاينل ستيب اللي هو البلاد اللي حينزل من اللبس، لانه الفامباير لوك اكيد حيكون فيه بلاد. نايس، شو حلو. يبغالي الحين ضحكة مواه. بس بقينا شغله واحده، اكيد لازم نغير الاوتفيت تبعي. ايش حيكون؟ خلينا نشوف. يارا كثير حبيت اللوك. خلاص الحين صار الفاينل لوك للكوستيوم حق الفامباير هالوين. وما بعرف ليش كنتي خايفه اول شيء، لانه عن جد كنت خايفة زبطتي. بس it was challenging يعني، لانه انا ما قد سويت سبيشال افكتس. Thank you so much for watching. عن جد احنا كثير استمتعنا معك واستفدنا من التبس تبعك يارا. صبايا ما تنسوا تعملوا ميك اب لوك للهالوين وتنزلوه على الانستغرام، وميك شور تو تاج مكياج وبنات. كمان ما تنسوا تجاوبوا على سؤال الحلقه، شو اللبستك يلي يارا استعملته تحت بالكومنت سكشن. اخر شيء بنحب نقول لك ثانك يو سو ماتش يارا فور بينج هير، كثير انبسطنا معك. والله شرف ليني انا موجوده هنا، وصدق it's amazing I really enjoyed و can't wait to see your Halloween looks. بيرفكت. صبايا ما تنسوا تعملوا سبسكرايب على قناه ميبلين نيويورك ميدل ايست على اليوتيوب. وهلا باي.